الاغنية اللي bien sûr قلت لك polémique دايرة كبيرة عليها، اللي محمد بوشنات. على سلامتك، مرحبا بك في grand سبيطار. merci beaucoup. كي راك محمد؟ ça va شويه؟ ça va والله الحمد mais لله. entre parenthèses، la chanson هذه زعما polémique ومنا، انا قبل l'équipe تاعنا ما اتصلوا بك، على بالهم بلي راك constamment en déplacement. وين رحت بها الاغنية هذه؟ خدمت بها partout، خدمت فيها في كاع l'Algérie، خدمت في les 40 ولايه، خدمت في فرنسا، في مونبوليي، في مارسي، في نيم. عندي هاد الخطرين tournée في المروك ان شاء الله وتونس. هذه غنية؟ انا على هي. هاي على بالي، هاني نسقسي على واش هاني نسقسي، هذه غنية. واه. واي واي كما تقول لك، تقول حياة الزروق تاع واي واي، شغل واي واي ولا واي ولا هكا؟ لا جورج. جات. هكا، من بعد كي لقيتها لقيت بلي c'est un mot anglais، c'est pourquoi pourquoi. pourquoi pourquoi، exact exact. صح، هي جات هكا. وانت كي درتها جات هكا؟ واه، جات هكا. صحيت. y a beaucoup de polémiques تانيك اللي يقولوا parce que انت راك le fils d'un grand artiste ومنا، des fois certains يقول لك بلي tiens، il aurait pas dû chanter هذا النوع من الاغاني ومنا ومن هيك. est-ce que لحقوك هادو، لحقوك من عند les parents ولا ما لحقوكش من؟ لا، ما لحقتنيش من عند les parents. bon، تسمع هاد الهضرة كيما يقول لك جميع un succès فيه les critiques، ماشي انا الاول ولا الزوج ولا الثالث. يقول لك bien sûr pourquoi t'as pas suivi le chemin ton père ولا. انا je respecte mon père، وكيما يقول لك ما قلتش هذاك c'est pas un style ولا حاشا ولله، mais je voudrais créer كيما يقول لك، كيما ما كانش كاين هواري بن شنات و créer la personnalité هواري بن شنات، انا ثاني بغيت نكري un couloir تاعي. فهمتني هذه؟ d'accord. بصح الغنية انت à la base كنت تغني من قبل ولا non؟ لا، ما كنتش نغني. خاطئ. j'étais pas un chanteur كيما يقول لك بال j'étais pas un chanteur. كان عندي صاحبي انا افي مصطفى. وتلاقينا هكا، سمعتها اغنيه، كنت انا parolier و auteur compositeur interprète. كنت بين نعطيه une chanson un chanteur لا chanteur. باش يخدمها في mémo vocal. سمعها قال لي على ما تعمرها ليش؟ قلت له ليه ما كنت تعتمد انت؟ un chanteur. هيا d'accord. قال لي انا ما تعمرها ليش، عمر لي، ومنا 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 دخلنا عمرنا un album. خرج الالبوم في السوق، من بعد un mois et demi موراها عمرت هذا الالبوم تاع واي واي، والحمد لله كما يقول لك j'ai eu succès به. donc بصح كي تجي تشوف، انت كنت حاب دير هذاك le style اللي راك حاب تلونسي روحك به، بصح il a subi beaucoup de critiques parce que كاين بزاف aussi، parce que كي تجي تقرا الكلمات ولا تسمعهم بيناتنا محمد، تحط واش تجي مع الاخر دير واي واي، تقيس واش تجي تحط. من العفسة كاع في واي واي. العفسة راهي في الواي واي، exactement. واش تهضر؟ قالت لها رحتي البارح للدار، واي واي. Grand سبيطار مع سفيان داري صاحبي، واي واي. واي واي، basé كلش على ال refrain، ال refrain. c'est ال refrain. على ال refrain برك، كلش basé على les succès mondiaux كاع جايين فيهم صوالح ساهلين. و les succès تانيك فيهم تانيك. soit تاك داير روحك بالك c'est une mode ولا non؟ راك حاب تزيد تكمل؟ كي تكمل انت مور واي واي واش راح دير؟ طاي طاي ديناها. لا، مش تقعد. باي باي تاع واحد، كيف دير باي باي؟ لا، وتروح غير هكا تبدل. كيما يقول لك ما تقعدش في le même thème، تقعد في le même thème mais ما تقعدش في العفسة غير وكل خطره تكري حاجه. انت ماكش متخوف؟ خاطر حكينا مع رضا الوهراني، قال لي انا de temps en temps نتمنى ال succès و de temps en temps ما نتمناهش. او كيف؟ قلت له كيف نتمنى ال succès ما نتمنى؟ قال لي نتمناه، c'est normal دير succès. قال لي من بعد الحصله. après succès. قال لي الحصله، ومن بعد قال لي surtout كي يكون succès succès، قال لي من بعد الحصله. كل واحد كيشوفها. انا رضا خويا ونبغيه. بصح او يهضر على ال succès. وهو يهضر، انا زعما نشوف باللي كيما يقول لك une fois un public دار فيك confiance وتقبلك وقبل بيك، والحمد لله، كيما يقول لك même كي des critiques، mais العفسة تاع ال succès اللي بغاو اكثر من ال critiques، donc كيما يقول لك ال succès كان majoritaire على les critiques. ما تخافش من بعد، surtout بنادم كيكون وحده يعرف couloir تاعه، يعرف شي يغني، يعرف شي يدير. تعرف couloir تاعك تا راك مريقلي. الحمد لله. لاقي روحك مع محمد. محمد تفضل خويا، ابعد. يكون مبارك ساكت في او عربي عندي راه كحل ذاك الغير كحل مرعب يدير منك من الباص. محمد صاحبي سفيان، الواي واي انا الاول اللي عطاها لي. عطاني الماستر تاعها. قال لي اسمع. تسمى انت fallait مالك نطردقوك. انا قال لي اسمع، قال لي بالك تعجبك، دار succès. مسحتك خويا، الله يحفظك. هذه حبري دارت. الله يحفظك، مسحتك. تسمى يقول كاع les chanteurs ماذا بكم تبعثوا لي ليا انا وانا وانا نقول لكم. كاينه déjà جره تربح. ان شاء الله. نخلص في شهر. ان شاء الله، ان شاء الله. جبته محمد صاحبي. دخل في la question محمد صاحبي. toujours. D'accord. في بلاصة خيي، في بلعبه تقول خيي. صح. هنا تقول خو، حنا نقول محمد صاحبي. محمد صاحبي، السفنج مين تاكل على الخوا شا يصرى لك؟ هذا قاعد غير تضحك. فاق لي كي سقسيها لا تبغيني. انا الدور وجا. شوف، اعطيني passage مسرحية عادل امام بالمصريه. ما نتفرجش. والو، معليش عاقل. والو. والو، اسمي مكتوب. عاودي مكتوب. اتكل على الله واشتغل رقاصه. يعطيك الله. نعطيك تاع بغداد نعطيك. صح، لو كان الشيخ منا داك التايلاند كيما المتحدث وصرا لك شا صرا لنا شي في انا بكيت، طحت، غاشيت، كل واحد شادر موح شي صرا له. والله ما اساس. ما على بالوش. بصح احنا كيما تاعكم، ماشي نقولوا كله. كل واحد يعني انا قبل يقولوا لي خاش صار نقول لهم بلي نعرف بلي نخاف. انت par exemple؟ لا، بالك ندير اكثر منك. بصح؟ ها والله. واي واي واي. ساعة قبل ال succès كانت عندك l'auto ليون، دروك راك تخدم الشيخ. حطيت عليا الشيخ. هي وين؟ l'auto مازال ما تبدل. هي. هي معليش، خليها هي. توصل. على العين. زعما ماشي حاجة ولا. هي عاصمة تاع كاميرون، ما تحشمنيش. عاصمة تاع الكاميرون يا وندي، وجبت معايا. يا وندي. يا وندي. صح، معليش. هيا روح. قرعه زيت complet، يا يما شحال تدي؟ محمد خوف في زواج ولدي ولا بنتي؟ واي واي واي. صح، ديو مع اللي تبغيه واللي كان في ال groupe تاعه، كاظم ساهر ولا شيخ الشيوخ عبدو؟ تي معكم. كاظم ساهر. شاه كاظم ساهر غادي تلاقى مع عبدو صاحبي. كاظم ساهر ولا عبدو ديو، شكون؟ كيفاه؟ تخير ديو، يخيروك ديو، كاظم ساهر ولا عبدو؟ بدلوا شويه، راي مع راي او موا راي مع واحد. صاي كاظم ساهر. كاظم ساهر. نعم خويا، مع كاظم. اه خويا، لا لا. نعم إيه. أشهد أن امرأة أتقنت، يدخلها الشيخ، أيوه الشيخ ولا حمد. ملي كنت صغير تفرج، تقول لامك امك جوعت باين ناكل، تقول لك ما كان والو، تقول هذه لك صار طوماطيس. Jamais قالت لي بكر والو. اه، انت ما تشوفيش ده. والله عنده الحق، عنده الصح ما قلت. انا كنت ناكل كسرة وراء كل رجل عظيم امراة. واي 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 واي. وراء كل ما كان والو طوماطيس، وراء كل ما كان والو خبز. طوماطيس. صاي كملت ال interview. هذا كملت. عمر، كيف نديرو دوكا؟ شيخ باش ماشي هي كي تلحق la paie كاع تخلصوا même temps، هذا كيف نديرو دوكا؟ Public، interview مليح ولا ماشي مليح؟ Fort. ومحمد مليح ولا ماشي مليح؟ صاير اللي دايرين سيكسي خويا. انا داير لونسيني la pub، لونسيني la pub. La pub. Ça y est. ولا كاميرا. جمهورنا العزيز، جمهور تاع Grand سبيطار، نخليكم مع la pub تاع زقب بقلو. هيا راه. لك ما قلتش هذاك c'est pas un style ولا حاشا ولله، mais je voudrais créer كيما يقول لك، كيما ما كانش كاين هواري بن شنات و créer la personnalité هواري بن شنات، انا ثاني بغيت نكري un couloir تاعي. D'accord. فهمتني هذه؟ D'accord. بصح الغنية انت à la base كنت تغني من قبل ولا non؟ لا، ما كنتش نغني. خاطئ. J'étais pas un chanteur كيما يقول لك بال j'étais pas un chanteur. كان عندي صاحبي انا افي مصطفى. وتلاقينا هكا، سمعتها اغنيه، كنت انا parolier و auteur compositeur interprète. كنت بين نعطيه une chanson un chanteur. Un chanteur. باش يخدمها في mémo vocal، سمعها قال لي على ما تعمرها ليش؟ قلت له ليه ما كنت تبدا انت؟ Un chanteur. هيا d'accord. قال لي انا ما تعمرها ليش، عمر لي، ومنا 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 دخلنا عمرنا un album. خرج الالبوم في السوق، من بعد un mois et demi موراها عمرت هذا الالبوم تاع واي واي، والحمد لله كما يقول لك j'ai eu succès به. Donc بصح كي تجي تشوف انت كنت حاب دير هذاك le style اللي راك حاب تلونسي روحك به، بصح il a subi beaucoup de critiques parce que كاين بزاف aussi parce que كي تجي تقرا الكلمات ولا تسمعهم بيناتنا محمد، تحط واش تجي مع الاخر دير واي واي تقيس واش تجي تحط. من العفسة كاع في واي واي. العفسة راهي في الواي واي، exactement. واش تهضر؟ قالت لها رحتي البارح للدار واي واي. Grand سبيطار مع سفيان داري صاحبي واي واي. ليه؟ الحمد لله. لاقي روحك مع محمد. محمد تفضل خويا ابعد. مبارك ساكن في كحل ذاك الغير كحل. واحد مرعب يدير منك من الباطل. محمد صاحبي سفيان الواي واي، انا الاول اللي عطاها لي. عطاني الماستر تاعها. قال لي اسمع. تسمى انت اللي fallait مالك نطردقوك. انا قال لي اسمع، قال لي بالك تعجبك، دارت succès. نصحتك خويا، الله يحفظك. هذه عاد حبري دارت. الله يحفظك، نصحتك. تسمى ويقول كاع les chanteurs ماذا بكم تبعثوا لي ليا انا وانا نقول لكم. كاينه déjà جره تربح. ان شاء الله. نخلص في شهر. ان شاء الله، ان شاء الله. جبته. محمد صاحبي. دخل في la question محمد صاحبي. toujours. D'accord. في بلاصة خيي في بلعبه. هنا تقول خو، حنا نقول محمد صاحبي. محمد صاحبي، السفنج مين تاكل على الخوا شي يصرى لك؟ هذا قاعد غير تضحك. فاق لي كي سقسيها لا تبغيني؟ انا الدور وجا. شوف، اعطيني passage مسرحية عادل امام بالمصريه. ما نتفرجش. والو، معليش عاقل. والو. والو، اسمي مكتوب؟ عاودي مكتوب. اتكل على الله واشتغل رقاصه. اتكل على الله. نعطيك تاع بغداد نعطيك. صح، لو كان الشيخ منا داك التايلاند كيما المتحدث وصرا لك شا صرا لنا؟ شي في هناك بكيت طحت غاشيت كل واحد شادر موح شي صرا له؟ والله ما اساس. ما على بالوش. بصح احنا كيما تاعكم ماشي يقولوا كله. كل واحد، انا قبل يقولوا لي خاش صرا نقول لهم بلي نعرف بلي نخاف. انت par exemple؟ لا، بالك ندير اكثر منك. بصح؟ ها والله. واي واي واي. صح، قبل ال succès كانت عندك l'auto ليون، دروك راك تخدم الشيخ. حطيت عليا الشيخ. هي وين؟ l'auto مازال ما تبدل؟ هي. هي معليش خليها هي هي. توصل. على العين. زعما ماشي حاجة ولا. هي عاصمة تاع الكاميرون، ما تحشمنيش. عاصمة تاع الكاميرون. يا واندي. وجبت معايا. يا واندي. يا وندي. صح، معليش. هيا روح. قرعه زيت complet يا يوم شحال تدي؟ محمد خوف في زواج ولدي. واي واي. واي. واش basé كلش على ال refrain، ال refrain. c'est ال refrain. على ال refrain برك، كلش basé على و les succès ال refrain. mondiaux كاع جايين فيهم صوالح ساهلين. و les succès تانيك فيهم تانيك. soit soit تاك سكو داير روحك psy، بالك c'est une mode ولا non، راك حاب تزيد تكمل. كي تكمل انت مور واي واي واش راح دير؟ طاي طاي ديناها. لا مش تقعد. باي باي تاع واحد، كيف دير باي باي؟ لا هاو تروح غير هكا تبدل. Voilà، voilà. كيما يقول لك ما تقعدش في le même thème، سير تقعد في le même thème mais ما تقعدش في العفسة. Tout à fait. وكل خطره تكري حاجة انت ماكش متخوف؟ خاطر حكينا مع رضا الوهراني، قال لي انا de temps en temps نتمنى ال succès و de temps en temps ما نتمناهش. او كيف؟ قلت له كيف نتمنى ال succès ما نتمنى؟ قال لي نتمناه، c'est normal دير succès. قال لي من بعد الحصله. Après succès. قال لي الحصله ومن بعد، قال لي surtout كي يكون succès succès، قال لي من بعد الحصله. كل واحد كيشوفها. انا رضا خويا ونبغيه. بصح أو يهضر انا على ال succès. وهو يهضر، انا زعما نشوف باللي كيما يقول لك une fois un public دار فيك confiance وتقبلك وقبل بيك والحمد لله، كيما يقول لك même كي des critiques، mais العفسة تاع ال succès اللي بغاو اكثر من ال critiques، donc كيما يقول لك ال succès كان majoritaire على ال critiques. ما تخافش من بعد، surtout بنادم كيكون وحده يعرف couloir تاعه، يعرف شي يغني، يعرف شي يدير. تعرف couloir تاعك تا كبري. الاغنية اللي bien sûr قلت لك polémique دايرة كبيرة عليها اللي محمد بوشنات. على سلامتك، مرحبا بك في grand سبيطار. Merci beaucoup. كي راك محمد؟ Ça va شويه؟ Ça va والله الحمد mais لله. Entre parenthèses، la chanson هذه زعما polémique ومنا، انا قبل l'équipe تاعنا ما اتصلوا بك على بالهم بلي راك constamment en déplacement. وين رحت بها الاغنية هذه؟ خدمت بها partout، خدمت فيها في كاع l'Algérie، خدمت في les 40 ولايه، خدمت في فرنسا، في مونبوليي، في مارسي، في نيم. عندي هاد الخطرين tournée في المروك ان شاء الله وتونس. هذه غنيه؟ انا على هي. هاي على بالي، هاني سقسي على واش هاني سقسي، هذه غنيه. واه. واي واي كما تقول لك تقول حياة الزروق تاع واي واي، شغل واي واي ولا واي ولا هكا. لا جورج. جات. هكا، ومن بعد كي لقيتها لقيت بلي c'est un mot anglais، c'est pourquoi pourquoi. Pourquoi pourquoi، exact exact. صح، هي جات هكا. وانت كي درتها جات هكا. واه، جات هكا. صحيت، y a beaucoup de polémiques تانيك اللي يقولوا parce que انت راك le fils d'un grand artiste ومنا، des fois certains يقول لك بلي tiens، il aurait pas dû chanter هذا النوع من الاغاني ومنا ومن هيك. Est-ce que لحقوك هادو، لحقوك من عند les parents ولا ما لحقوكش من؟ لا، ما لحقنيش من عند les parents. Bon، تسمع هاد الهضرة كيما يقول لك جميع succès فيه les critiques، ماشي انا الاول ولا الزوج ولا الثالث. يقول لك bien sûr pourquoi t'as pas suivi le chemin ton père ولا. انا je respecte mon père وكيما يقول.